السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الذئبة الحمراء. مرض الذئبة الحمراء ده مرض التهابي مناعي مزمن. هذا المرض غير معروف السبب، ولكن هذا المرض عبارة عن خلل في الجهاز المناعي. الجهاز المناعي المفروض الطبيعي إن هو بيهاجم الميكروبات والفيروسات اللي بتصيب جسم الإنسان، لكن في هذه الحالة بيحدث خلل، وإن الجهاز المناعي بيؤدي إلى الهجوم على الخلايا وأعضاء وأنسجة الجسم المختلفة. بيهاجم الكلى، بيهاجم الكبد، بيهاجم المفاصل، بيهاجم المخ، بيهاجم القلب، يعني إذا هذا المرض بيحدث فيه خلل في الجهاز المناعي، وده بيؤدي إلى مهاجمة الجهاز المناعي لأعضاء الجسم نفسه. طيب، هذا المرض غير معروف السبب. في منه أسباب على حسب الدراسة أثبتت أن له علاقة بعوامل جينات وراثية، وأيضا لها علاقة بعوامل بيئية. احنا بنلاحظ أن بعض العائلات بيبقى عندهم هذا المرض أكتر من فرد أو فردين في هذه العائلة. وبنلاحظ أيضا أن هذا المريض فيه عوامل بيئية زي تعرضه لأشعة الشمس، بيحصل فيه احمرار في الجلد، أو تعرضه لفيروس زي الإبشتاين بار فيروس، أو بعض الأدوية بتؤثر على جسم الإنسان وتؤدي لظهور الأعراض زي البروكيناميد، زي الهيدرالازين اللي هو بنديه للضغط، أو زي الاي ان اتش اللي احنا بنديه للضرن. إذا هذا المرض فيه عوامل وراثية وفيه عوامل بيئية. طيب، إيه الأنواع؟ أنواع هذا المرض ذئبة حمامية جهازية أو مجموعية، ودي اللي بتهاجم أعضاء وأنسجة الجسم المختلفة. النوع الثاني ذئبة حمامية جلدية، دي بتهاجم الجلد فقط لا غير. وفي ذئبة نتيجة بعض الأدوية زي ما اتفقنا، البروكيناميد والهيدرالازين والاي ان اتش، دي من ضمن الأدوية اللي بتؤدي إلى ظهور الأعراض. وفي نوع رابع اللي هو ذئبة وليدية، ودي بتظهر في الأطفال حديث الولادة، والحالة دي نادرة. طيب، زي ما اتفقنا ان الجنس ليه علاقة، يعني السيدات اكتر من الرجال. زي ما اتفقنا العمر ليه علاقة، قلنا ما بين 15 ل 45 سنة. زي ما اتفقنا ان اشعة الشمس ليها علاقة بالموضوع، الادوية ليها علاقة، الفيروس بتاع الابشتاين بار فيروس ليه علاقة بالمرض. لكن حتى الان ما عرفناش ايه السبب المباشر اللي بيؤدي لهذا الخلل. طب ايه المضاعفات بتاعة المرض؟ ده بيؤدي الى خلل في وظائف الكلى، بيؤدي الى التهابات في الغشاء البلوري المغطي للرئة او القلب، ممكن تحدث جلطات في الدم، ممكن يحدث خلل في وظائف المخ، ممكن يؤدي طبعا احنا المريض ده ساعات بنديله كورتيزون، وده بيؤدي ايضا لنقص في المناعة. يعني المريض ده عنده خلل في المناعة، وأيضا الأدوية بتاعته بتؤدي لزيادة في ضعف المناعة. في بعض الأحيان بيحصل حاجة اسمها افاسكولار نيكروزيس في الهيب جوينت، يعني المفصل نفسه بيتوقف عنه الدم، بتحصل جلطة، وده بيؤدي إلى موت جزء من العظم بتاع مفصل الفخذ. طب ازاي احنا بنشخصه؟ تشخيص الذئبة الحمراء بيبقى ازاي؟ أولا المرض ده صعب تشخيصه. في معايير معينة حطتها الكلية الأمريكية للروماتيزم، وهي 4 صفات معينة من وسط 11 صفة معينة. ال 11 صفة معينة دول لو لقينا فيهم الأربعة إيجابي، بنشخص إن ده عنده ذئبة حمراء. طب إيه هي المعايير دي؟ هي لو لقينا فيه طفح جلدي في الخدود، او لقينا في طفح جلدي يعني عبارة عن احمرار او تقشر بالجلد، او لقينا طفح جلدي نتيجة تعرض لأشعة الشمس، او لقينا آلام وتورم في المفاصل، وخصوصا لو اكتر من مفصلين، او اضطراب في وظائف الكلى، او اضطراب عصبي، المريض ده عنده تشنجات او عنده مرض نفسي، او عملنا صورة دم لقينا ان المريض ده عنده انيميا
أو نقص في كرات الدم البيضاء أو نقص في الصفائح الدموية. كل دي من ضمن المعايير. كذلك لو عملنا اختبار للأجسام المضادة الذاتية زي الأنتي دبل سترينث دي إن إيه أو الأنتي سميث أو الأنتي فوسفوليبيد، لو لقيناهم إيجابي، ده من ضمن العوامل اللي بنشخص بيها هذا المرض. إذا المرض ده أساسا أيضا لو لقينا فيه قرح في الفم، ده من ضمن العوامل. أو لو لقينا فيه التهابات في الغشاء المغطي للرئة أو المغطي للقلب، كل دي من ضمن العوامل اللي بنشخص بيها. لو لقينا 4 عوامل إيجابي يبقى ده المريض ده عنده ذئبة حمراء. طب احنا اساسا بنعمل فحوصات عشان نطمن ونشوف المريض ده فعلا عنده ذئبة حمراء ولا لا. من ضمن هذه الفحوصات هنعمل صورة دم، هنعمل صورة سرعة ترسيب، هنعمل سيرة اكتيف بروتين. السيرة اكتيف بروتين عادة بيبقى طبيعي، انما سرعة الترسيب عادة بتبقى عالية. كذلك بنعمل فحص بول، بنعمل وظائف كلى وبنعمل وظائف كبد، بنعمل أشعة مقطعية على الرئة، بنعمل موجات صوتية إيكو على القلب عشان نشوف حالة القلب أخبارها إيه. كل الحاجات دي كلها بتساعدني، وخصوصا لو انا عملت الاجسام المضاده الذاتيه زي الانتي دبل سترينث دي ان ايه. كل الحاجات دي كلها بتساعدني في تشخيص مرض الذئبه الحمراء. طيب هذا المرض اولا انا شفت حاله كان فيها صعوبه في التشخيص. يعني المريضه دي جت عمرها حوالي 21 سنه، وكانت اصيبت قبل كده بجلطه وما تعرفش ان هي ذئبه حمراء. لما انا كشفت عليها وابتديت اشك وعملت التحاليل، اتضح ان المريضة دي عندها ذئبة حمراء من الاول، لكن لم يتم اكتشافها وحدثت مضاعفات، ومن ضمن المضاعفات زي ما قلنا جلطة، ومحدش اكتشف ان دي مريضة ذئبة حمراء. طيب بالنسبة للعلاج، العلاج عبارة عن بندي في الأول أدوية اللي هي بنسميها ضد الالتهابات، ولكن ما فيهاش استرويد زي البروفين. أو بندي أدوية ملاريا زي البليكوينيل. أو في بعض الأحيان بندي كورتيزون، والكورتيزون ده ساعات بنديه أقراص وساعات بنديه كريمات للجلد. وفي بعض الأحيان بندي أدوية مثبطة للمناعة زي الازاثيوبرين. وفي بعض الأحيان بندي أدوية نسميها بيولوجية زي الريتوكسيماب. كل الأدوية دي بتساعدني في السيطرة على المرض، لكن هي مش بتشفي المريض تماما، لا، هي بتزود فترات الكمون وبتقلل فترات النشاط. طبعا احنا عارفين ان هذا المرض بيؤثر طبعا على السيدات الحوامل، وفي خطورة على البيبي. فاحنا بننصح عادة الأم لو في يعني أثناء فترة النشاط يبقى مفيش داعي للحمل في الفترة دي. لو في فترة الكمون بتاع المرض مفيش مانع إن هي تحمل في هذه الفترة. طبعا الأم الحامل ليها مراعاة خاصة ومتابعة مستمرة عشان ما يحصلش مضاعفات. في بعض الأدوية اللي نسميها أدوية تكميلية أو علاج تكميلي زي فيتامين د، ليه علاقة قوية بهذا بالشفاء. كذلك في بعض الأحيان بندي زيت سمك اللي هي الأوميجا، ليه علاقة قوية بيحسن من هذا المرض. كذلك زيت بذر الكتان بيؤدي لتحسن في هذه الحالات. أنا بشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.